لحركة حماس أعلنت أنها أسقطت طائرة حربية إسرائيلية فوق غزة بصاروخ أرض جو. كما أعلنت كتائب القسام أنها أطلقت صاروخا من طراز M75 المطور على مواقع إسرائيلية في القدس. هذا وكانت إسرائيل واصلت على مدار اليوم شن غارات عنيفة على مناطق متفرقة من القطاع، وقد سقط اليوم 5 شهداء بينهم طفل. وبذلك يرتفع عدد الشهداء منذ بدء الاعتداءات الإسرائيلية الأربعاء الماضي إلى 24. هذا وكان قصف جوي إسرائيلي قد استهدف في الصباح مقر إدارة الأحوال المدنية التابعة لوزارة